خير. الله يحفظك. الله يعزكم ويعافيكم. نفس الطريق منا مو؟ زينة داخل المستشفى، بس برا باب. هاي اللوكيميا مو؟ كيمياء. عندك هاي اقصى شيء. هواي صار لي بلعة. اي هذه. السلام عليكم. مرحبا، شلونك؟ زين. بيا صف انت؟ خامس. ما شاء الله. شنو اسمك؟ يوسف. يوسف. انا اخويا اسمه يوسف. والله. وهذا صديقي ابنه هم اسمه يوسف. وين ابو يوسف؟ اسمه يوسف. حبيبي ان شاء الله، الله يحفظك. شلون وضعك؟ خو تعبان؟ لا. مرتاح هنا؟ إيه. جيد وضعك؟ إيه. جيد. تعرف تلعب طوبة؟ ايه. شنو المن تشجع؟ ها؟ المن تشجع؟ ريال. ريالي مثلي. ايه احنا دائما نغلب برشلونة. زين، شلون المستشفى وياك؟ زين. زين، شنو رايك؟ مو غلط يطببون مبابي وفينيسيوس سوا؟ ايه. لان هذا فينيسيوس يستغل الكرة هذه، مو عندك معاناة من هاي؟ انا عندي معاناة من هاي السالفة. والله. تعرفني ولا ما تعرفني؟ لا، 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 أنا كم ما انا عزيز ناصر. والله. هسه انا عرفتك. صدق؟ متابع؟ ابوي يعرفك. ابوك يعرفني، متابعني؟ وين؟ شايف لي فيديو شيء قبل؟ ايه. شنو يا فيديو؟ يوتيوب يمكن انت. يوتيوب، ايه. جيد، وين بيتكم؟ بحقلانية. حديثة. ايه. حديثة مو؟ إيه. اسمها منطقة اسمها حقلانية؟ ايه. يعني كان صديقي هنا، هم هنا. إيه. صار زين وهمين اكو مرة جيت هم مرة زرته وطلع. ان شاء الله انت يعني احنا باقينا كم دقيقة ونفوت بالسنة الجديدة. ان شاء الله سنة خير وبركة عليك ان شاء الله. آمين. ونلعب انا وياك طوبة. آمين. بس انا غلبك، شو وقت تريد والله انا حاضر. تمام؟ اذا تريد خلي رقمي يمك، شو تحتاج شيء تخابرني. تمام؟ والدكتور مرة ردت طابة مال ريال مدريد، فكان مسافر كان يجيب لي اياها، بس ثقيلة. والله ما يلعب بيها، ثقيلة كلش ثقيلة. طوبة مال ريال مدريد؟ من هالدرجة. ها؟ ليش مو لهالدرجة؟ لا، سهلة. بالعكس، ما يقدر يلعب بيها ثقيلة. ثقيلة، لا ثقيلة. خفيف. اكو خفيف. اكو إيه. خفيف. اديداس. ترى فعلا ثقيلة يعني، مو إيه، يعني مو لين نحكي وياها، بس هو فعلا ثقيلة هي. بس اكو نوعين. اي هاي اللي جبتها ثقيلة كلش إيه، يعني. اكو نوع اخف. طابوقة. يلا ان شاء الله نلعب طوبة وتقوم بالسلامة ان شاء الله. يلا ان شاء الله انا هم اسال عليك كل فترة اسال عليك. تمام؟ جعفر. واذا ما عجبتك هاي الهدية انت تروح تدزهم تقول لهم جيبوا لي غير هدية، اوكي؟ تمام؟ خليها بجيبك، خليها هنا، هنا ويا ذني غراضك. ذني هدايا، اذا ما عجبتك هاي هدية تجيبها، اوكي؟ اروح؟ ها هي؟ يا احسن ريال ولا برشلونة؟ ريال. جيد. قافل يعني؟ زين راح اقول لك شغله.